السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو دو زيكزارسيس. غادي نبدو بالاكزارسيس الاول، غادي نقراه لكم. considérons une machine une machine automatisée fonctionnant pendant un cycle opératoire de 115 heures. Pendant cette période, le système subit 5 défaillances, 5 pannes, à des moments différents, suivies d'une réparation puis d'une remise en activité. Les durées respectives des défaillances sont 2,5 heures, 8,3 heures, 3,7 heures, 1,8 heures et 7,5 heures. هنا نسيت السؤال ما كتبتهش. Déterminons le taux de défaillance. لندا صح. نبدو. درت لكم في الفيديو اللي فاتو لندا تساوي 1 sur MTBF. هنا ما عطاوناش MTBF، عطاونا هنا قالك لا ماشين غادي تخدم بوندون هادي لا ديوري كاع اللي غادي تخدم فيها شحال 115 اور، 115 ساعة غادي تخدم فيها. عطاونا هذا يقولها لو طون دو ريفيرونس، عطاوها لنا. دروك قالك في هاد البيريود شحال غادي يصرالها 5 بان، 5 تاع لي بان لي ديفايونس في اوقات مختلفة. البان الاولى غادي تقعد 2,5 اور، 2 سوايع ونص، وهو اون بان. البان الزوجة 8.3، البان الثالثة 3.7، بان الرابعة 1.8، والبان الخامسة التالية 7.5. غادي توعد 7 سوايع ونص وهي اون بان. دروك انا ما عنديش ان تي بي اف، غادي نحسب ان تي بي اف. ان تي بي اف هي لا somme de TBF temps de bon fonctionnement، زعما وين تكون تخدم بصفة عادية هذيك لا ماشين، على النومبر دو ديفايونس ولا النومبر دو بان. صح. تي بي اف شهو تي بي اف كي تكون لا ماشين كيما نقولوا لو طون اللي خدمت فيه لا ماشين كيما نقولوا بصفة عادية. باش نلقى هذاك انا ما عطاوهنيش، عطاوني لو طون تاع اللي خدمت فيه لا ماشين شحال، وهي كيما نقولوا شغلوها بلاصيت بريز، غادي نخليها تخدم شحال 115 ساعة. قالوا لنا اللي عطاوهم لنا معطيات، قالوا لنا في هذا 115 ساعة صراو 5 لي بان، وعطاونا الوقت تاع كل واحد شحال قعد هذيك لابان شحال قعدت. سما ما عطاونيش لو طون دو بون فونكسيونمون، ما عطاونيش داك الوقت اللي كانت تخدم فيه نيشان. انا هذا هو خصني نحوس عليه. مين نجيبه انا هذا؟ غادي نقضبو الوقت هذا لو طون دو ريفيرونس 115، نقصو منه مجموع تاع لي دوري تاع لي بان، يعطينا الوقت اللي خدمت فيه لاباري نيشان بلا هذوك لي بان. سما اش غادي نديرو 115 موان 2,5 بلس 8,3 بلس 3,7 بلس 1,8. كتبتها في الدقة، غادي نزيدها هنا بلس 7,5. قسمت هادو كاع، قسمت نومبر دو ديفايونس. صح. هنا قالك لي دوري ريسبكتيف دي ديفايونس سون شحال عندنا هنا؟ 1 2 3 4 5 5 بون. هاي لا على 5
آلة حاسبة. قلنا بالآلة حاسبة غادي تعطيني MTBF تساوي 18,24 اور. هذا هو. دروك شخصني لندا هي 1 سير MTBF اللي هي 1 سير 18,24 égal 0,0548. هذا هو لو طو دو ديفايونس. هيا رانا كملنا مع ليكزارسيس هذا. نشوفو اكزارسيس زوج. اكزارسيس 2 قالولنا supposons 8 composants identiques testés sur une durée de 550 heures dans les mêmes conditions. Le premier composant tombe en panne de manière irréparable. Après 65 heures معناها غادي يخدم عند كي يبدا نشغلوا الآلة، نشغلوا هذا الكومبوزون كي يبدا يخدم عنده 65 ساعة يخدمها نيشان ويتخسر. صح. لو دوزيام ابري 115 اور غادي يخدم 115 ساعة ويروح يتخسر. لو تروازيام ابري 135 والكاتريام ابري 340 اور ولو كومبوزون 5 ابري 535 heures. Et les trois autres composants continuent de fonctionner normalement. هنا قلنا عندنا 8 لي كومبوزون اللي نتستوهم. الاول شحال خدم تسيناها في اون ديوري شحال فيها لا ديوري اللي غادي نتستو فيها 550 ساعه. اي الاول خدم كومبوزون الاول طاح اون بان بعد 65 ساعه تاع عمل نيشان، بعد طاح اون بان صاي ما يعاودش يخدم. 65 ساعه خدمها شحال 65 ساعه. هذه داخله في لو تي بي اف لو طون دو بون فونكسيونمون. خدم نيشان مده 65 ساعه، ماشي كيما ليكزارسيس اللي فات عطاونا لا ديوري تاع لا بان. هنا لا، هنا عطاوك شحال خدم نيشان. الزوج خدم نيشان 115 ساعة وهذا 340 والخامس 535. قالوا لنا وي كومبوزون 5 خدموا وطاحوا اون بان ما كملوش كاع لا ديوري هذه، وثلاثة اللي بقاو خدموا نورمال بلا ما يطيحوا اون بان كاع هذه لا ديوري. هنا توجور لا كيسيون تاع نحسبوا لندا لو طو دو ديفايونس. لندا قلنا لندا تساوي 1 سير MTBF. صح. دروك هنا ما عطاوناش MTBF، عطاونا MTBF هي لا موين دو طون دو بون فونكسيونمون. هما عطاونا غير طون دو بون فونكسيونمون، عطاونا غير TBF، حنا خصنا MTBF. دروك شا قلنا نحوسو على MTBF. MTBF شا تساوي لا صوم دو TBF على النومبر دو ديفايونس. صح. لي تي بي اف عطاوهم لنا هما 65 115 135 حتى لوين نجمعوهم كاع اللي عطاوهم لنا هادو. 65 بلس 115 بلس 135 بلس 340 بلس 535 ولي 3 اخرين شحال قعدوا
خدموا كاع المدة هادي 550. ثم ندير بليس 3 فوا 550. نكتب بصغير بزاف. غادي نعاودهم هنا هاو هادو غادي نعاودهم هنا، هادو نعاودهم هنا باش تجي واضحة. لا سوم دو تي بي اف هي 65 زائد 115 زائد 135 زائد 340 زائد 535 زائد 3 اللي بقاو خدموا كاع لا ديري. 550 زائد 550 زائد 550 قسمت هنا عسوا روحكم لو نومبر دو ديفايونس. هنا الخمسة الأولى خدموا وطاحوا اون بان ما كملوش كاع لا ديري، بصح 3 الأولى ما كانش ديفايون ما طاحوش اون بان خدموا كاع لا ديري نيشان. سما لو نومبر دو ديفايونس هنا غير 5 ماشي 8، حرزوا هنا تغلطوا. وتساوي الان تي بي اف تساوي 568 اور. لندا هي 1 سير ان تي بي اف هي 1 على 568 وتساوي 0.00176. ورانا كملنا لي دو زيكزارسيس. والسلام عليكم. نتفكركم في ليكزارسيس الاول كاع اللي درته تاع الان تي بي اف، عطاونا لو طون دو ريفيرونس وعطاونا لي دوري دي بان. درنا كيما نفس الشيء كيما هنا، درنا لو طون دو ريفيرونس مو هادوك لي دوري تاع لي ديفايونس قسمت لو نومبر دو ديفايونس. وهنا ما درناش كيما هنا على خاطرش هنا ما عطاوناش النومبر تاع لي لا دوري تاع لي بان، عطاونا لا دوري تاع لو طون دو بون فونكسيونمون، عليها جمعناهم ديريكت. السلام عليكم.